السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتي الحريفيه، نتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير كما عودناكم دائما من جديد. اليوم جبنا لكم poste soudeur 350 امبير ديال المانيا، اللهم بارك، ناضي تبارك الله. ال qualité والجودة ديالو واعرة اللهم بارك، ديال الكابليات ناضيه تبارك الله، الجودة طالعه ديال المانيا تبارك الله. فيه 350 ديال الامبير الاخوان، كيجيب الكرتونه ديالو هي هذه، انتم كما كتشوفوا l'ampérage ديالو. حنا غادي نشعلوه ونجربوا لكم ان شاء الله. انتم هي جيرماني كما كتشوفوا. زيد اخويا سامي زيد. انتم الاخوان كذلك هي توست جيرماني، اف توست جيرماني راه معروف هذا الاخوان، اللي بغى يدخل الانترنت يقلب عليه، راه ماشي ديك السلعة اللي كدور في السوق. المهم اللي على بالي وبالكم باش ما نتهموا حتى شي واحد في سلعته، حنا كنهضروا على سلعتنا ان سلعه originale الاخوان. مرحبا بالجميع، سلعه qualité bonne qualité اللهم بارك. انتم غتشوفوا الخدمة ديالو بسم الله. بسم الله نديرو الضوء وندوزو للعمل باذن الله. التحكم في l'ampérage الاخوان، ها انتم تشوفوا الله يبارك، من هنايا كيبدا تقريبا من 23 الامبير حتى ل 350 امبير. نقصوا شوية د l'ampérage باش تشوفوا الخدمة، وفيه ال ventilateur ك déclencher direct الاخوان على حسب باش ما كيسخنش. بسم الله انتم الاخوان، بسم الله ندوزو للعمل. الاخوان اللي بغى هذا ال casque هذا راه للبيع، راه d'origine ديال الخارج électrique. سير نقص لك امبير. هانتوما الاخوان اللي بغى يسخن يدو في هاد المشة، ها انتم يجي يسخن غير هنايا بلا ما يشري البوطه ولا شي حاجة. شوف اللهم بارك الحرق كيفاش كيدير، ما شاء الله اللهم بارك. بالنسبة للاخوان هذا ال casque هذا راه électrique، هذا اللي بغاة راه d'origine، فيه التعتيم التلقائي وكيخدم الطاقة الشمسية. ها انتم فيه الطاقة الشمسية اللهم بارك. يلا الاخوان اللي بغى هذا ال poste هذا يتراسل معنا عبر الواتساب. مرحبا بالجميع، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.